انا شايف مواطن بيصور. مين ده يا ترى؟ مين ده يا ترى؟ ايه ده؟ محمد عمر. ازيك يا استاذ محمد عمر؟ بقول لك مبارك ماشي، مش هتمسك الحكم بداله ولا حاجه؟ لا مش المهم ان هو يمسك. مين هيمسك؟ هادي اللي بيقولوا عليهم منحرفين والمجموعه. حد منحرف غيرهم؟ هم اللي منحرفين وهم اللي خربين. هم اللي خربوها منهم لله. عايزين نعيش بقى زي ما الناس عايشه.